ركز طاقتك بالأوراق، فكر بشخص كتير منيح، قول اسمه 3 مرات ونقول مرتين على الشاشة. حاسس إنه في شي غريب عم بيقرب، حاسس بطاقة مفاجأة بس مو قادر تحدد من وين جاي. كأنه الكون عم بيهمس لك إنه في شي حلو كتير بطريقه لعندك. إذا هيك خلي قلبك مفتوح، لأنه هالرسالة إجت خص نص لإلك وما رح تتركك مثل قبل. في شي مجنون رح يصير قريبا، شخص ما رح يبعث لك باقة ورد أو هدية صغيرة، يمكن تكون شي كنت ذكرته من فترة، كلمة، تفصيل، لون أو حتى وردة. وهي اللحظة رح تلمس قلبك، مو لأنه الهدية غالية، بس لأنه فيها اهتمام، فيها تذكر، فيها إحساس. رح تحس إنه في حدا عن جد عم بيفكر فيني وبيحبني وبيفهمني. طبعا هيدا مو كل شي، ورا هيدا الموقف العاطفي في باب جديد رح ينفتح قدامك، فرصة شغل، يمكن فرصة تغيير حياتك، احتمال كبير. المهم إنه في شي ما كنت متوقعه رح يجي فجأة، وكأنه الكون عم بيقلك كنت ناطر اللحظة الصح وهلأ إجا وقتك. ما تخاف، ما تتردد، لأنه الفرصة جاية من العدم، بس محضرة خص نص لإلك. ممكن توصلك دعوة، يمكن موعد بسيط أو خروجة عفوية، بس رح يكون فيها باقة زهور برتقالية، حمراء، ويمكن ملونة بألوان فرح طفولية. وهون رح تلمح بعين الشخص يلي قدامك شي تاني. رح تحس إنه مو إنسان عادي، هيدا الشخص روحيا كتير قوي، يمكن مؤمن بالملائكة أو عنده اتصال عميق بمرشديه الروحيين، يمكن بيشوف أحلام غريبة أو بحس بالناس قبل ما يحكوا. هو جاي يكون سند، جاي يكون دعم، والمفاجآت يلي عم بخطط لك إياها عن جد طالع فيها من قلبه. وانت عم تمرق بهيدي الفترة رح تلاحظ شغلات غريبة شوي، يوم غائم فجأة، مطر خفيف وكأنه عم بينظف الطريق، فنجان قهوة سودا توصلك بدون ما تطلبها، زهرة قرنفل على طاولة، رنة جرس بيت من بعيد، أو حتى ممكن تشوف أرقام غريبة متكررة مثل الرقم 234، رقم 768، رقم 3 9، أو رقم 123. كل هيدي رسائل، هيدي الرسائل عم بتقلك استعد، في شي جاي رح يعوضك. خد لحظة، غمض عيونك وتخيل هالإنسان واقف قدامك عم بيقدم لك هالهدية أو الكلمة أو النظرة يلي كنت عم تستناها من سنين. شو حتحس؟ دفى؟ راحة؟ دمعة خفيفة بعينك؟ هاي اللحظة قريبة، وأنا عم بقلك ما تستغرب لأنه المعجزة وقتها هلأ. إذا حسيت إنه جوا هالرسالة والمفاجأة عم تهمس لك من بعيد، اكتب لي تحت بالتعليقات أنا مستعد للمفاجأة. خلي طاقتك تفتح الطريق. وإذا بدك تعرف أكثر عن طبيعة هيدا الشخص أو شو محضر لك الكون أو الرسائل الطاقية اللي طالعة باسمك، حجز جلستك الخاصة على الرقم الموجود في صندوق الوصف. وشكرا لأنك كنت معي بهاي اللحظة. لا تنسى تبعت الفيديو لحدا بتحس إنه بيستاهل يعيش هيدي الفرحة، ويمكن تكون سبب تحقيق مفاجأته.